السلام عليكم خوتنا خواتاتنا، كي داير؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ نتمنىكم دائما تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده، ومرحبا بكم معنا تساريونا ونساريكم. الله يطولنا في عمركم، الله يشدنا فيكم، والله يسهل عليكم ما صعب يا ربي. السلام عليكم خوتنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وفي احسن حال، ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي بدينا اليوم من عند امي هموشه. انا جيت ضايفه عند امي هموشه وغادا ضايفه. اما اجمل حاجة بعدا، غا عمر بنتي ما مشات معايا عند خوالاتها، واليوم غتمشي معايا تزور خوالاتها ان شاء الله. ومهما كانت الظروف شوية قاصحة عندنا، وكاينه شوية ديال عندي خويا سليمان مريض، وكما كتشوفوا دائما رانا عندو وما نسكين. غادي نمشي نزور خواتاتي اللي هما يتامى، ندير اصاله الرحم ونمشي نشوفوهم. ولاول مرة كندي بنتي معايا، وكنشكر بزاف بزاف دريس الزوج ديالها اللي خليها تمشي تزور خالاتها. الله يزورو قال من زوارة النبي يا ربي. انا اللي تنقول غادا مع امي، تقول لي سيناتي قلتي حاجة على امي. حيت راه ما بقاتش على حسابي. قلت لها سقولها لراجلك خلاك تمشي معايا مرحبا والف مرحبا، ما خلاكش ما حالك وخايبتك. هذا الشيء من فضل الله وفضله خلاها تمشي تزور حبابها. الله يرحم له الوالدين، الله يجزيه بخير، والتحيه اليه من هاد سميتو. كانت اليوم غادا بحالها، قالت له راه غادا، قال لها سيري مع امك. ودابا بغيت نديها تزور الاخت ديالي، غندوزو عليها هي الاولى في الصفاصيف، اللي هي شقيقتي تابعاني، اختي تابعاني زياده. ومن تما غنزيد عند خواتاتي المكناس اللي هما ثلاثة الخواتات ويتامى نيت وجالسين مع امهم، غنمشي نزورهم. مهما سميتي كما قلت لكم مشغولة بزاف، غادي ندير غا واحد الطله، غنطلع على اختي اللي في الصفاصي، ومن تما غنزيد المكناس نبات مع خواتاتي ان شاء الله الا بقينا في عمر. الله يدينا على خير ويديكم على خير يا ربي. كنتمنى ما يصيبكم حتى شي حاجة ولا تصيبنا يا ربي. رانا السفر كنخاف منه بزاف، كي قال اللي ضربوا الحنش من الشريط يخاف. كنتمنى من الله تمشيو على خير بوليداتكم ونمشيو على خير حنا وليداتنا، حنا وياكم يا ربي. وعليها شاركت معكم مع الطريق هنا نقربوا الصفاصيف، تما غادي نوريكم طريق الصفاصيف ان شاء الله. الناس اللي ساكن في الصفاصيف واللي ساكن في مكناس والناس اللي خارجين المغرب ديالهم، راه اي حاجة كيبغيوها يشوفوها كيتذكروا بها. قالك جديد جدية والبالي لا تفرط فيه. ومرحبا بكم معنا، الله يطول لي في عمركم، الله يشد لي فيكم، الله. ايوا هنا ان شاء الله في الطريق ديال دخلنا من الخميس الواد بهت ان شاء الله، ما دزناش على الخميسات باش نقطعوا الطريق، واخا الطريق فيها الفراجات بزاف، وين كما كتشوفوا والو الحديد، والطريق غادا زوينة، غادي الكاياس والحديد راه قليل ما كاينش نهائيا. ملي دخلنا لهنا ما كاينش الحديد، الله الطوموبيله راه دايزه والطريق خاوية، واخا كاين الفراجه بعدا خاوية الدنيا. لو هذه الثاني في المرة باش كندوزو هاد الطريق، زدنا المرة الاولى وهذه ثاني مرة من الخميس الواد بهت. كنتمنى لك دائما الصحة والسلامة وطول العمر، وحنا مسافرين ان شاء الله. وكندوز فاطمة مسكينه عمرها ما شافت هاد البلايص نشوفوها، قالت لك هاد البلاصة سبحان الله كي صغار، شوفوا الفراجات والحيوط والناس الشلوح، قال تمازيرت ديك سي موديل. ها انتم فاطمة، ها هي وبنتها في الطوموبيل دايرة هذاك الشاب والبنتها. قالوا ناس زمان شتا على قرني ولا عطاش درني، هي في الطوموبيل ودايره لها الشابو حيت راه كانت دارت للشمس، دارت عندها على دارت لبنتها. وراجلها قال لها شوفي انا بغي غير بناتي يكونوا يجيو مزيان، تيسولوا على بنياتهم. ايوا الله يسمح لينا من الوالدين. سبحان الله العظيم الناس هنا كتحصد، الناس بدات تحصد، خدام كيجمعوا في التبن. انتم الاول مرة بدا الحصاد شفتو هنايا، حنا باقا ما بداش عندنا الحصاد، واخا مساكن ضعيف الوقت، وين الحمد لله. كنتمناو من الله يرحمنا برحمته يا ربي، بينا ما عرفناش الله علاش تيغضب علينا، ما عرفناش حنايا، خاصنا حنا نصلحوا نيت روسنا، الله راه كيغضب علينا. تاتم جاي تبارك الله الصيفه جاية على مزيناتها، وجاي الدنيا زينة، وتا ولا كلشي تتردم، ولا بحال الله تعالى سبحانه هو كيرحمنا على وجه الصبيان وعلى وجه البكمه. تصيب البكمه ما تاكل شوية وصافي، وما الزرع راه ما كاينش شي زرع اللي هو. احنا تبارك الله كما قلت لكم خرجنا من هاد البلاصة، خرجنا لواد بات نيشان، هاد الهبطه ديال الواد بات. يلا كنتمنى دائما تكونوا على خير وبخير، حيت وعدتكم قلت لكم فين ما مشيت غادي نشارك معكم اي بلاصة. الناس اللي مهاجرين بلادهم، اللي في من الصفاصيف، من واد بهت، من ها بلادكم. كنتمناو تمشيو على خير وتجيو على خير لبلادكم تزوروها. هي كل واحد راه بلادو عندو زوينة بلادو. حنا في الخميس ديال الصفاصيف. حنا دابا قراب الخميس ديال الصفاصيف. هذا واد بهت، راه عارفه دابا هنا الناس اللي ساكنة عارفين واد بهت فين غادي يجي، في غادي كاين. والحمد لله الناس كاع اللي مهاجر بلادهم، اي واحد زاد في شي بلاد راه عزيز عليه كيما كانت، ولا زوينة ولا خايبة ولا بجوحه ولا بشبع، عطاها راه عزيزه عليه اي واحد. ها هنايا قربنا الواد بهت. شوف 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 هنا تبارك الله تيتخرجوا الناس الدجاج، كيبيعوا النبق عام، الزعتر فليو، اللبن، سبحان الله العظيم. شوف شوف كلهم مساكن تيخرجوا يتمعشوا، الله كيتمعشوا الرزق ديال سيدي ربي كله. حنا دابا قراب في الواد، حنا دابا في الواد بهتا، هي غادا ليها الفراجات. وين الطريق تبارك الله زوينة عليها، الطريق طويلة مقاده، واخا كاين الفراجات والحيوط الجبال، طريق زوينة. ها شوف الجبال تبارك الله ديال ما كتشوفوا. كنشارك معكم اي حاجة كنشاركها معكم. احنا الحقنا نشوفوا الواد واش فيه الماء واش ما فيهش الماء. ها حنايا في القنطرة ديال واد بهت، والله الا نشوفوا واش كاين. نتمنى من الله يكون الماء باش الناس تسقي والناس والو. حتى هنا ناشف الحال، يا ربي لما ترحمنا يا ربي يا ربي. ها الواد تنصيبو عامر ساعة والو ما كاينش. دابا كنشوفوا لتحت نقولوا الماء راه محصور الفوق، ساعة هنا الفوق ما كاينش الماء والو نشف. كنتمنى من الله يرحمنا يا ربي. وهنايا كاينه قهوة في راس الواد بهت، كاينه قهوة زوينة وكاينه الصلاصيونات ديال المازوت كاين. ايوا كنتمنى من الله الناس اللي عندها الماء تشور على الماء، كاع ما تفسد الماء وكاع ما تضيع الماء، راه الماء هو الحياة ديالنا. والله يرحمنا برحمته يا رب. هاد البلاكه اش كتقول؟ حنا قربنا الصفاصيف. نعم، اذا مع الاسف حنا قربنا الصفاصيف ان شاء الله، الخميس ديال الصفاصيف. معايا كذلك الو. هنا الصلاصيون عاد داروا هذا، كاين الناس اللي كتقطع به الطريق مسكين كيصايب المازطه بعدا يدير في الطريق. هذه الطريق زوينة ديال مكناس، كتكون ديما مشيه الحديد، ديما الحديد مشيه. اول مشاركة ديالك حقنا على سلامتنا وعلى سلامة كل واحد غادي مسافر وشاد الطريق. حقنا عند الاخت ديالي اللي هي اللي قلت لكم اختي اللي هي زايدة عليا، لحقنا عندها تقريبا في الصفاصيف. حنا كندورو ان شاء الله لعندها الدار ديالها. لحقنا بالسلامة وعلى قال على سلامتنا وعلى سلامتكم، الله يطول لي في عمركم. حنا لحقنا عند الاخت ديالي تبارك الله وصل عندي، درنا ساعة وشي 16 دقيقة في الطريق، واخا الحال بعيد. قال كيما وريتكم قطعنا الطريق باش جاتنا قريبه، ما كنا جينا على الخميسات، كنا حنا دابا عاد في الخميسات. والحمد لله لحقنا على خير وبخير عند اختي، وصلنا الدنيا هانيه وكل شيء لاباس وكل شيء على خير وبخير. مرحبا بكم معنا. كما تشوفوا قاعدة البادية، دائما قاعدة البادية. لو كان لحقوا تبع 12 ضروري خاصنا الاول كاسكروط الفطور، لحقنا في عشية كاسكروط. دابا حنا دايرنا قال غنديروا كاسكروط ديال 12. مرحبا بكم معنا وما تنساونيش، راه غادي درت الفواطه انا حيدتها، الفواطه انا حيدتها، غادي درت الفواطه بديت الغداء وانا قاعدة تنشربوا اتاي. مرحبا بكم معنا. بكم معنا نشربوا كويس ديال اتاي. كي قال لك اتاي برزطو حسن من حولي دزتو. اش كاين محمد قولوا دار حولي قال لي حسن من كاس برزطو ياك بارك الله ساكت دوخات الطريق. جينا الطريق ديال الفيراجات بزاف. عييتي ودابا غنشرب كويس وسير تسرح تكا، حيت راجل اختي خارج. يلا مرحبا بكم معنا. المكناس شوفي تبارك الله هنا الكرمة شحال فيها من عرق، سبحان الله العظيم. شطب عليها التراب من هكو هكو وبقاو العروق. كما قلت لكم انا لحقت عند الاخت ديالي اللي هي اختي وهي زايدة عليا، وراه نفس الشكل ديالي الفوتوكوبي ديالي. كنتمنى دائما تكونوا على خير وبخير وخوتكم تبقى تكون مزيانه، حنا وانتوما يا ربي. لا يدخل شر بيناتنا وبيناتكم، لا يدخل وسواس الشيطان بيناتنا. يا ربي لما تلاقيكم مع العزيز عليكم ويلاقينا مع العزيز علينا. كما قلت لكم تبارك الله، شوف الدنيا هنا كي دايرة، كتشوفوا الحيوط. جينا سميتو والحيوط هنا كيفاش دايرة، الحيوط باقا خضراء على البلاصة المواطيه. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. شوفوا الحيط، شوفوا الدنيا هكايا باقا الدنيا دابا بدات تحصد. شوف الزرع كي داير هذا الشيء، وشوف الحيط تبارك الله باقي خضر. هنا كاين الزيتون تبارك الله، وكاين الصدر فيها النبك، كاين سبحان الله العظيم. عاد نمشيو نلقطو النبك. نمشيو نلقطو النبك. النبك تصيب باقي عاد غيكون ان شاء الله. هاد النهار كتبكي كتبكي، قالت لي امي خلينا نلعب شوية. عرفتي كتعيا تبقى تبكي، قالت لها ولعبي، وهي تسكت مسكينه جات تخربق. يلاه كان الغيس كتشتي ياكي، وزادت الغيس يلاه خلط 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 قناة ديالها، قالت لها ولدي دخل غسل يدي. هاي التوأم ديال اسرار، بحال التوأم تزادوا في نفس النهار. هادي راه التوم ديال اسرار بنتي بنت خالد، زادوا في نهار واحد. سبحان الله العظيم تبارك الله، والصلاة على النبي عليهم. ها انت خدامه كتلقط، ما عرفتش كتلقط. تلقط هذاك ديال الكرمة. هنايا كانت عندنا واحد مرت الاب ديالي اللي هي مربياني، وهي اللي كانت مسمياني هموشه في هذه المنطقة هنا في الخميس. كنا كنجيو عندها من هو شحال من مرة جينا غير في المركوب، وجيت عندها شي جوج مرات ولا ثلاثة باش نديها معايا، وكانت باقا مسكينه ما بغاتش تمشي معايا. ايوا الحمد لله على كل حال. نهار اللي قبلت غتمشي معايا درت معايا يومين ولا 3 ايام باش نرجع عندها نديها، عطاتنا عمرها مسكينه ماتت، ما كانت لا مريضه لا والو، حتى قالوا لنا راه ماتت. والله يرحم الموتى ديالنا يا ربي، ويشافي المرضى ديالنا، والله يرحمنا فوق الارض وتحت الارض واليوم العرض عليه يا ربي. هنا قراب الخميس راه الدواء الصفاصيف، ال village ديال الصفاصيف هو هذا. هنايا هو ال village ديال الصفاصيف هو هذا. وان شاء الله منا الطريق من هنايا ان شاء الله المكناس. نتمنوا من الله يمشيو على خير، ونحنا وانتوما يا ربي. كل مسافر الله يديه على خير وليداته ووالديه.